عن سريبان حجيبو، خلطك بالصدق والجفا واللي فيا راك عرفو، انت مني ريب الجفا وانا وعدي كان صرفو، ما يلقاك امان ما يلقاك امان، ثقلتي هي اللي كيد ونزيد في الصبر، وقلبي حيران شكي من حور من هيبو، ترد وشا سهران قلبي بزبرات ينزبر، سركا بل يلقى جرحي ما صاب تصبيبو، لو كنت مسربان بعد قسيتو يا ليتي الظهر، رفدتو المحال حيري بالجفا وانا وعدي كان صرفو، ما يلقاك امان ما يلقاك امان، في ليتي يا ليتي الظهر رفدتو المحال. السي عبد القادر واش راك داير هنا؟ خويا جيت نحوس والله ما صبت وين نمشي، قلت نجي نضرب دوره منا، جيت الباطيمات هادو اللي راهم يقولوا ان شاء الله يوزعوهم، mais الله غالب ما عندناش عارف وين يوزعوهم، كل شهر يقولوا هذا الشهر مانيش عارف. الله يجيب الخير والسلام. بصح واش راك تسنى منهم السي عبد القادر؟ واش راني نستنى منهم؟ راني نستنى منهم الافراج عن القائمة السكنية تاع بلديه الحنايا كي ما فرجوا على تاع تلمسان، هاي تاع تلمسان ça y est سقدوهم. واش راهم يقولوا؟ قالوا يسربيوهم ما يسربيوهمش، كيفاش؟ احكي لنا على علاش الامور اللي راك تحوس عليها. وانا كيما الناس، كيما واحد من الشعب اللي راه يستنى فوق يوزعوا لينا هاد السكنات، parce que رانا مغبونين، كل واحد راه عنده مشاكل في الدار، c'est normal واحد فريق صبر يستنى كون يقولوا العشية تخرج القائمة، نمشي نشوف القائمة كي تخرج. كاع الناس راه تستناها، surtout اللي محتاجين واللي راه عندهم مشاكل كيما انا. حنا انا وولادي نقعدوا نرقدوا ربعه في الناموسيه، ما يرقدوش حتى 12 تاع الليل. انا ما نقدرش نوض الصباح 8 نخدم، نوض حتى 9 10، خاطر علاش ما عنديش وين نرقد الله غالب. بصح ما خير تسمع الكلام عند الاطارات المسؤولة ولا تسمع مش من radio trottoir؟ لا، نسمع الكلام نتاع الصح، نسمع من الادارة، من رئيس دائرة والوالي والمسؤولين اللي راهم متكلفين بان هذا المشكل. حنا سمعنا le 31 ديسمبر الوزير كان قال باللي السكنات الجاهزة كاع تتمد لمواليها. اليوم رحنا في 28 مارس او 29 مارس ومازال ما تسقدتش. راني نشوف باللي السكاني راهم جاهزين، الورد كاين، الالعاب، واش خاص لهذا راهم الباطمات؟ ساكنينهم الحمام، بالي سكنوهم الحمام وبالي راهم ساكنينهم حتى الجنون. درك واحد كي يسكن يرقي l'appartement يرقيها، يشوف كاش مرقي يرقيها، خاطر سكنوهم الجنون. واش هي الامنية تاعك؟ الامنية نتاعي هي كي الامنية نتاع كل جزائري في الضيق ويتمنى ان شاء الله ساكن من هاد البلاد. هذا ما هي، هذه هي الامنية تاعي، ما نتمنى لا قصر لا حتى حاجة. ان شاء الله يا ربي. محمد راني نشوفك مجمع وحدك، راك يبان لي مغبون ولا واش بك؟ ودي خويا كل مرة نجي مغبون، ما رانيش هنا، يعني نجي خطرات خطرات لهنايا نديفولي شوية باش كونكو بلي زعما باش نحس روحي بلي زعما راني ساكن، راني ساكن. هادي ça fait 20 ans اخويا، 20 ans حنا نسكن ملي درت dossier وراني نستنى في هاد السكنة. هاد السكنة راه عندها 2 ans ملي كملت، الحمام سكنها، البنتوره حالت، الشوك، شوف الشوك، شوف الشوك اللي راه نايض هنايا اخويا. باش برنا لي من نشكيو، روحنا لرئيس البلدية قال لك اخويا الصبروا، راهم كاتلين غير بالصبروا. ça fait 2 ans ملي كملوا هاد les bâtiments. محمد انا يبان لي ماشي سنتين، راها في 10 سنين ومازال ما مدوش للشعب هذا. واش راك تسنى من هاد الاطارات هذه؟ واش تسنى من هاد الاطارات؟ هاد الاطارات اخويا نستنى منهم زعما يفرحونا، يمدوا لنا السكنة نسكنوا كيما واش. انا الله يرحم باك انا ساكن في حانوت، لا، ساكن في حانوت، زوج بنات يباتوا معايا، ها l'âge de 10 ans. واش باقي لهم؟ راه باقي لهم حتى 4 ولا ربي يسهل عليهم ويزوجوا. ايوا دروك انا نبقى هاك، ها بنادم ما عندهاش وين يسكن، ها كيفاش نقول انا citoyen algérien غير بالكلمة؟ صح محمد، ولو كان تخرج في القائمة واش تتمنى دير في هذه البلاصة؟ اللي راه نايض فيها الشوك، نايض ساكن الحمام. يا اخي، انا راني متمني ان شاء الله لو كان نخرج في القائمة هذه ونكون ساكن ان شاء الله، غادي مع الاحباب غادي نديروا جمعية ان شاء الله، جمعية كما قال لك solide، سمعت، وغادي نردوها ان شاء الله غير ورد راك تشوف هذه ملي كملوا هنايا راه سكنها الحمام، وراك تشوف الشوك اللي راه نايض هنا، شوف قاعدين مبلعين. شوف شوف الهي، شوف الهي الكارنات، شوف الكارنات راهم باغينها بصافي، هذوك الكارنات راه عندهم خاطر ولا سيكون هو مبلعينها. البلدية اللي تاع حنايا اليوم ما عندنا والو، كاع البلديات على مستوى ولاية تلمسان مدوا، غير هاد الحنايا اللي مازال ما مدوش. شاف دايرة dernièrement روحت له، قال لك صبر راك في القائمة في la liste، صبر. شحال قدني نصبر انا دروك؟ شحال قدني نصبر؟ وعلاه ما بغاوش يمدوهم؟ علاه ما بغاوش يسربيوهم؟ هما أخي واش راه كاين؟ يا اخي، راه فيها خلل في القائمه، راه فيها انا كان ما فيها، خصهم يشوفوا كيش يديروا حل لهاد المواطنين هادو، هاد الناس هادو. الناس ما تسكنش بزاف اخويا، كرهنا ديغوتينا. انا الحقيقة نقول لك الصح، وين ما راني يكون عندي شوية وقت نجي لهنا نديفولي شوية باش نتمنى كي شغل راني ساكن والسلام. معليش، الله يعطيكم الصبر، الله يعطيكم الصبر، وكاع الناس اللي راها مضيقه عليهم ربي يفرج عليهم. وخويا واش هو الامنية تاعك؟ الامنية تاعي ان شاء الله نسكنوا ان شاء الله ونردوا هذا ان شاء الله العمارة كيما الجنة ان شاء الله، لا من ورد لا من دنيا لا من كل حاجه، ان شاء الله نردوها خير من اللي راها ان شاء الله نردوها. ان شاء الله. وقتاش راكم متمنيين لو كان يعطوكم سكنه؟ وقتاش؟ يا خويا؟ متمني، راهم يقولوا حتى لشهر ماي. يا اخي، انا كان يمدوا لنا من الغدوه نسكنوا يا خويا، يا خدي ما عندناش وين نرقدوا يا اخي. واش انا ساكن في حانوت يا اخي؟ ها واش دايرة وين ما نمشي لها انايا؟ ايوا عدلوا عدلوا راكم في la liste، عدلوا راكم في la liste. كيفاش نعدلوا هادي؟ ايوا اللي فيها خير الله يجيبها. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. الله يودينا السكن عن قريب والله يفرح كل نطلبوا انسان. ان شاء الله من رئيس الدولة ووزير السكن ووالي ولاية تلمسان ورئيس البلدية ورئيس الدائرة، ان شاء الله توصلهم الرسالة وفي اقرب وقت يتم افراج قائمة سكنية ببلديه الحنايا. حنا ماشي تاع فوضى، حنا ما حناش باغيين الفوضى، والله لا يوصلنا الفوضى، خاطر حاجة اللي شوكه اللي تضر بلادنا تضرنا حنا قبل، لخاطر حنا مساكن الا جا الخير رحنا في طرفه، ولا جا الشر رحنا في وسطه، ولينا نخافوا من المشاكل. الله يهديهم، الله يهديهم، الله يهديهم، هذا ما نقول. امين يا رب. وبخصوص احياء قصديريه، بخصوص الاحياء القصديريه يا اخي، راهم عندنا فئة كبيرة من الناس اللي جاية من هاك وهاك، وراهم داروا طلبات سكنية وين سكنوا في القصدير. راهم اخويا هاد الناس انا نطلبوا من هذا رئيس الدائرة ان شاء الله يدير هذه القائمة بعين الاعتبار. انا ماذا بيا توضح لي في هذه النقطة في هذا الاساس، وضح لي كيفاش هادو اللي يجوا من برا ويجي يدير القصدير ويسكن. يا اخي، انا الاول لو كان عيني باش ندير القصدير نديره، بصح انا ولد البلاد، ما نبغيش انايا ما نبغيش نبهدل بالبلديه تاعنا. البلدية تاعنا راه ماذا بينا نخليوها نقية ما فيهاش القصدير، وهاد الناس اللي راهم دايرين القصدير الناس غير اللي جايين من هاك وهاك، ماشي ولاد الحنايا، ماشي ولاد الحنايا. انا الاول لو كان راني في بلديه واحدة اخرى ساكن ندير القصدير، بصح في البلدية نتاعي ما نقدرش ندير القصدير، لا خاطر انا مواطن صالح ما نبغيش نضر البلدية نتاعي. بصح هادو الناس اللي راهم ساكنين هنايا ناس جايين من هاك وهاك، هما يقدروا يديروا القصدير، يقدروا c'est-à-dire باش يحصلوا على طلب ماذا به يدير قصدير. والقصدير ونطلبوا حنا من رئيس الدائرة وبالاخص والي ولاية تلمسان ياخذ هذا الاعتبار وهذا المشكل بعين الاعتبار. والسلام عليكم ورحمة الله، ونطلبوا ان شاء الله الله يفرج على كل إنسان. السلام عليكم. كي راك الاخ حسني؟ لاباس؟ هيا بالي راك غا بالك تخمم بزاف. واش الحاجة اللي تخليك لاباس؟ انا مليت نرقد وحدي في بيت وحدي مع بناتي. مليت هذه 23 عام ملي خطبت، درت طلب تاع السكنة وانا نستنى، نحلم بالسكنه حتى اللي كبرت ومازال نحلم. والمشكلة هي اللي انا حلمت ومازال حتى بناتي راهم يزيدوا يحلموا معايا. كل ما ندخل للدار يقولوا لي: ابا، وقتاش يمدوا لنا السكنه؟ ابا، وقتاش نديروا هذه؟ وقتاش نديروا دار كيفنا كيف الناس؟ تبكي تبكي ويبكيو معاك. شحال عندك من عام السي حسني؟ انا راني في 52 عام. الله يبارك. سكاني هادو راهم في 12 عام من اللي بناو لحد الان. كل ما نجيو لهنا نبكيو نبكيو من نشوفوهم بناو وعلاوهم وبنتروهم، بصح عاود خسروا. انا ماذا بيا هذيك 10 سنين اللي مشات لو كان ولات، لو كان سكننا فيهم، لو كان راها جنه. بصح علاش زادوا غبنونا؟ رانا في غبينه، هاد الغبينه اثرت علينا واثرت على المجتمع تاعنا احنا. علاش هاد السكان بتناو؟ علاش ما مدوهمش؟ علاش خلاونا كل يوم نجيو نحلموا، كل يوم نجيو نبكيو، نتفرجوا في هاد السكان اللي راهم مبنيين؟ شكون اللي راه ساكنهم؟ راه ساكنهم الحمار، راه ساكنهم الوسخ والشوك، راه الشوك. لو كان حنا رانا هنا نديروا الجمعيه، نيطوايو ونعدلوا، نتلاقاو هذا هذا مع هذا. لو كان ولادنا راهم يلعبوا، لو كان ولادنا راهم يلعبوا، لو كان حنا نقينا. شوف الشوك، هذا الشوك راه هنا يتكالينا. رانا نجيو لهنا نتعلموا نتعلموا وحنا قعدنا. انا راني نستنى الموت دروك، مانيش نستنى السكنه. واش راه باقي لي باش نعيش حياتي؟ الاخ حسني، انت يا معروف في مدينة الحنايا وعلى قطر الوطن بانك فنان وقدمت الكثير والكثير في هذه البلديه، يعني اعطيتها صوره جميلة باللي بلديه الحنايا ماشي بلديه تاع مشاكل، فيها الفنانين، فيها الحرفيين، فيها ما شاء الله. للاسف هذه هي الاشكال، هذا هو المشكل اللي راه عندنا. الحنايه معروفة بالارهاب، الحنايه معروفة بالكيف، المخدرات والمشاكل. علاش الحنايه ما يقولوش باللي فيها فنانين، فيها رجال، فيها ناس صالحين؟ علاش حنا دائما نستناو الا الحنايه فيها المشاكل، الحنايه فيها الارهاب؟ كفانا من هذا الشيء. الحنايه فيها رجال صافيين، فيها ناس باغية تخدم، فيها ناس باغية تنقي، فيها ناس باغية تخدم المجتمع تاعها. ماناش تاع مشاكل. لو كان جينا تاع مشاكل حتى حنا نديرو كيما الولايات الاخرين، نمشيو نحطمو. بصح لما تحطم، تحطم المدينة تاعك، تحطم دارك. حنا ماذا بينا؟ حنا رانا مغبونين. رانا ساكنين في انا ساكن في بيت مع بناتي، مع اربع بنات. ما نجبرش كيفاش نتحرك، ما نجبرش كيفاش نبدل حوايجي، ما نجبرش ابسط حاجة باش نخدم، ما نجبرش وين يخدم. ولكن كاع هاد الشيء ما قطعناش الامل. انا نستنى باش يعطيونا، يفرجوا علينا. هما سكانين بنيين، علاش ما يعطوناش؟ الاخ حسني، انت باللي عندك باللي دوك راك جد بالمناسبه. راني جد، راني درت الطلب، كنت عاد ما تزوجت. ملي خطبت درت الطلب، كل عامين 3 سنين نجدد الطلب تاعي لحد الان. درك انا بناتي هما كبروا، راني زوجت البنت وبناتي ثلاثة راهم يرقدوا معايا. من تجي انا بنتي عندي للدار ما عندهاش وين ترقد، تجي ليلة وتمشي. بصح انا اللي راه غايدتني هي هاد الباطيمات اللي راهم يرشاو. على بالك مين ما يسكنوهمش يرشاو، بصح مين تمدهم؟ وراه الاشكال. انا ماذا بيا نعرف من عند السلطات قبل ما نسمع من radio trottoir، نسمع من عند السلطات. السلطات هي اللي تقول لي، ما نقعدش نسمع من الطريق، خاطر هذيك الهضرة تاع الطريق عياتنا. واحد يقول لك غدوه، واحد السمانه جايه، واحد الشهر الجاي، ولكن بزاف بزاف. هذه 10 سنين ماشي غير اليوم. بصح دروك رانا نضرينا. انا راني نستنى القبر دروك، مانيش نستنى دار باش نسكن. مات وراهم كاينين الناس اللي راهم مغبونين. ربي يفرج علينا، ولكن انتوما كمسؤولين فرجوا علينا. ربي هو فرج علينا. الدولة عطاتنا باش بنينا باطيمات، باطيمات راهم مبنيين، علاش ما يمدوهمش؟ علاش راهم مخلينا حنا نبكيو، نجيو لهنا نجمعوا باش نفرجوا على رواحنا، غير باش نفرجوا ونقولوا باللي ان شاء الله، ولا نقولوا البنات ان شاء الله غادي يمدوا لنا السكنه. حنا نتمنى ان شاء الله هذه تكون رسالة مباشرة الى كل المسؤولين نتاع الجزائر، وخاصة رئيس الدولة عبد العزيز بوتفليقه، وخاصة المسؤولين بالولاية، ولاية تلمسان، والمسؤولين بدائرة الحنايا. إن شاء الله توصلهم هذه الرسالة. وان شاء الله يا ربي في اقرب وقت ان شاء الله، كما كانوا يقولوا في الجرائد، يتم افراج قائمة سكنية ببلديه الحنايه والرمشي، اللي كانوا يقولوا تاني ما شاء الله الرمشي فيها سكنات كثيرة ولم يتم توزيعها. هما تاني عندهم نفس المشكل كبلديه الحنايه. نتمنى ان شاء الله الرسالة توصل وياخذوها بعين الاعتبار ان شاء الله، باش باغيين نبنيو بلادنا ان شاء الله. ما حناش باغيين نحرقوا ولا نهاجروا، ولا حنا اللي نعمروا بلادنا. يا ربي توفقنا ان شاء الله. mais راح نتمناو في هاد الامنية نتاعنا، لخاطر ما يحس بالجمره اللي يحبس عليها. هذه هي. هذا هو الامنية تاعنا. وشكرا. نطلبوا من هاد المسؤولين يشوفوا لنا المشكل تاعنا. حنا نعيشوا مشكل اجتماعي، حنا نعيشوا مشاكل اجتماعية اللي راها اثرت علينا واثرت على اولادنا. حنا ماذا بينا يمدوا لنا سكاني في بلاصة عوض اللي راهم مبلعين. يا خويا حنا مدلي، خليني نعدل داري، خليني نسكن، خليني نبني الورد، نغرس الورد، خليني نزيد نعدل داري. حتى انا نحلم باش ندير دار، حتى انا نحلم باش نبني داري، لخاطر هادو من تدخلهم غادي مازال تزيد فيهم اعمال كثيره، اعمال كثيره. وحنا هذه هي بلاصتنا، رانا كل يوم نجيو ونجيو لهنا ونفرجوا على رواحنا ونجمعوا باش نتفكروا ونقولوا حتى حنا راه عندنا سكنه. وان شاء الله هادو اللي راهم عندهم السكنة يشوفوا في الناس اللي ما عندهمش السكنه. وانت الاخ محمد، واش راك تتمنى ان شاء الله؟ علينا الله يفرج عليهم. اللهم. ونطلبوا ان شاء الله، انت نتمناو ان شاء الله، لان انا نتمنى واحد، نتمنى غير نسكنوها ونموتوا، معليش يا سيدي. واش نقول لك، شكرا، وان شاء الله يا ربي يوفق الجميع. نشكركم على اللي جيتوا. رحنا هنا في خدمة الوطن والمواطن، ان شاء الله يا ربي ما يحسدناش. تحيا الجزائر، vive l'Algérie، vive l'Algérie، vive l'Algérie، 1 2 3، vive.